سلام. سخفت على السوشي هذا، حبيت ناكلو، ايا قلت نجربو ونخدمو بالامكانيات اللي عندي. شوية جريوات، شوية جزر قطعتهم بالطول فورتهم. عندي هذا الارز، هذا ارز ابيض، طيبته في الماء فورته، درت له شوية ملح شوية زبدة، طيبيه مليح. والمكون الاساسي ورق سلق، حطيته شوية ماء سخون، هذا مكان باش يولي لين. وهذه هي. نبداو نحطوا كيس بلاستيكي ونفرشوا هذاك الورق تاع السلق، نديروا شوية جبن فرماج باش يلصق الرز، ونحطوا الرز نتاعنا ونزيدوا عليه شوية بيض مغلي طيبته، الجزر، جريوات، ودرت شوية thon تعود بنة الحوت فيه، ونروليه عادي. روليتو وخليته شوية يرتاح، ومن بعد حليته وقطعته، وهذا هو السوشي نتاعنا. شوفوا كيف جا هايل وبنين ومعمر بالفيتامين كما يقولوا. جربوه بصحتكم.